Chers élèves, les élèves de la première année, bonjour. Inch'Allah, aujourd'hui, on va voir l'évaluation 4, semestre 1. الفرد الرابع الأخير في la production écrite الدورة الأولى. Donc, les exercices de la production écrite تقريبا هم 4. إما ترتيب la remise en ordre وإما تكست أترو كيعطيك نص يقول لك املأ بالكلمة المناسبة من الفراغ نص عنده ثغرات بيه ثقب وبيان لاباريمون صل بسهم والتمرين اللي مهم اللي عليه النقاط بس هو لا برودكسيون اكريت كيطلب منك تكتب واحد لا بارتي دان كونت اما لو ديبي اما لي زاكسيون واما لا فان ou bien la fin et la morale. Le premier exercice consiste à remettre en ordre ترتيب أجزاء حكاية. عندك واحد 5 أجزاء 5 فقرات غير مرتبة. Ils sont en désordre. انت غدير أرقام. Tu vas numéroter. غدير دي نيميرو كل جزء أمام كل جزء. 1 2 فين هو الأول فين هو الثاني فين هو الثالث فين هو الرابع فين هو الخامس. Remets en ordre les parties du conte suivant. رتب مع وضع الأرقام أجزاء الحكاية الآتية. نقرأ الأجزاء. Un soir ذات مساء pendant qu'elle errait toute seule devant la maison بينما كانت تمشي وتأتي تلعب أمام المنزل un affreux monstre la kidnappa. Un affreux monstre la kidnappa. وحش مخيف اختطفها. Bien. Deuxième. Le jeune homme réussit à pénétrer dans la grotte. الرجل الشاب نجح في الدخول في الولوج إلى المغارة. tua le monstre قتل الوحش et délivra la fillette وحرر البنية الطفلة الصغيرة الشابة. ثلاثة. Autrefois, une petite fille du nom de Salwa aimait beaucoup jouer tout le temps. في قديم الزمان بنت شابة اسمها سلوى كانت تحب أن تلعب كل الوقت كل النهار. هو ديالها أنها كتلعب في الدار برا الدار في الحديقة حتى في لافوري. Bien. Un jeune très brave Lévi. شاب شجاع رآهما شافهم بجوج. Traqua les traces du monstre. اقتفى أثر الوحش. Grimpa des montagnes تسلق جبالا et traversa des rivières وعبر أنهارا à la nage وهو يسبح. آخر partie. Le brave homme الرجل الشجاع et la jolie fille se marièrent تزوجا eurent des enfants كان لهم أولاد et vécurent heureux وعاشوا سعداء. يعني غنعطيك التصحيح إن شاء الله العشية في الليل. Donc حاول دير التمارين ديالك بوحدك دير مجهود و tu vas voir la correction là le soir إن شاء الله. Deuxième exercice. À quelle étape ces extraits correspondent-ils إلى أي جزء من الحكاية؟ هذه المقتطفات تنتمي هذه المقتطفات واش بداية situation initiale بداية الحكاية situation finale النهاية أو bien les actions زائد الحدث غير المنتظر. كندخلهم كاملين في les actions. ملي كنقول كان يا مكان راه باين هذا لو ديبي. ملي كنقول أخيرا بعد 7 أيام منذ ذاك الوقت هذه لا فان. ملي كنقول سودان فجأة جرى قفز سبح. أنا دخلت في لي زاكسيون. نقرا لكم اكستري بار اكستري نشرحوها اون عرب وديروا الارقام. عندك 1 2 3 4 نو عفوا عندكم A B C D E F. فين غتجي؟ واش situation initiale péripétie situation finale. Exemple. Bien. 1. Tout à coup, فجأة, alors que le géant était éveillé, بينما كان العملاق مستيقظا dans son lit في سريره, quoi? Il entendit une musique. سمع موسيقى جيدة. رائعة. Bien. Et elle résonna agréablement à ses oreilles. يعني بقات الموسيقى في ودنيه. بقات كنقول كدندن في ودني. بقات لاصقة في ودني هذه الموسيقى. Qu'il pensa que ce devaient être les musiciens du roi qui passaient par là. اعتقد أنهم موسيقي الملك كانوا يمرون من هناك. Bien. واش هذه بداية واش هذه دي زاكسيون زائد المشكل أو bien هذه النهاية. راه باينة توتاكو فجأة. ثانيا
Jadis في قديم الزمان au fond d'une sombre forêt داخل غابة مظلمة vivait un pauvre bûcheron كان يعيش حتى فقير qui avait bien du mal عنده مشكلة في إطعام سبعة أولاده الصغار السبعة الصغار. Bien, c'est le jeune homme الرجل الشاب épousa تزوج عفوا sa belle sœur نقولوا منت مرت باه أو منت راجل مو يعني ماشي اختو ليست اخته شقيقه. et tous deux والاثنان عاشا سعيدين vécurent heureux. واش هذه بدايه واش هذه دي بيريبيسي ايفينمون زائد اكسيون بهذه النهايه راه باينه عاشوا سعداء تزوجوا واش هذه النهايه بها البدايه. dès l'enfant de la chance طفل الحظ se mit en route أخذ الطريق s'égara dans une grande forêt تاه توضر في واحد الغابة كبيرة et trouve un refuge وجد ملجأ dans une chaumière في كور واش هذه البداية واش هذو لي زاكسيون عندك الباسي سامبل واش هذه لا فان. bien donc à partir de ce moment-là منذ ذاك الوقت منذ ذاك الحين منذ ذاك اليوم علي بابا et son fils علي بابا وابنه profitèrent استمتعا جيدا de leur fortune بثروتهما et vécurent éternellement dans un luxe وعاشا خالدين يعني دوزوا بزاف حتى ماتوا فاش في واحد الرفاهيه في واحد بحبوحه العيش ما خصهم والو عايشين مزيانين. اخر ابيست اف اخر وحده. Elle était une fois كان يا مكان un petit garçon qui s'appelait بشير واحد الدري كان سميتو البشير راه باينه elle était une fois راه باينه واش بدايه او مشكل زائد اكسيون بيان نهايه. bien donc il avait une poupée en caoutchouc كانت عنده دميه من المطاط ما كنقولوا كاوتشوك ديك السي ما كتنطقش عفوا كي سابلي سكوبيدو عنده واحد الدميه من المطاط كانت سميتها سكوبيدو. غنشوف troisième exercice. C'est le dernier exercice qui constitue une bête noire دابه سوداء. بزاف ديال التلاميذ كيخلوا الورقه خاويه دونك كيدير لك لا فلاش التمرين الاول التمرين الثاني كيديباني شويه نقاط ولكن هذا هو المهم هذا اللي فيه 14 نقطه. bien عندك بدايه ومشكل انت غتكمل ليا باحداث ومن الاحسن دير واحد الحوار صغير في الاخر تعطيني النهايه. bien elle était une fois une jeune princesse qui menait une vie heureuse avec ses parents. كان يا مكان شابه اميره شابه كانت تحيا حياه سعيده مع والديها بها ملك ومها ملك يعني لاباس عليهم. malheureusement لسوء الحظ ان سوار ذات مساء ال طومبا مالاد سقطت مريضه هذا هو المشكل. باها غيدير المستحيل باش منتو ترجع لصحتها. سون بير اوفري لي بلو غروند ريكومبونس باها قرر يعطي المكافآت الكبيره لمن اسلوي كي غامينغي لو ريميد اي واحد يقدر يجيب دواء كتكون نبته تفاحه نحله شي حاجه عجيبه كتكون ولكن صعوبات باش توصل ليها. اون بلانت qui la guérirait واحد النبته غادي تشافيها ان شاء الله. il se trouvait dans la grotte d'un monstre ولكن صعوبات هاد النبته كتنبت فقط في واحد المغاره ديال واحد وحش بها غول. ان جور انت غتبدا ان جور شنو نتبعها شكون هاد الشخص اللي غيتجرأ يمشي يقلب على لو غوميد شنو هما لي زاكسيون اللي غيدير دونك جرى ارتاح عام سبح قفز طلع للجبل هبط من الجبل دخل لاغروت حوار بينه وبين هاد لوغ دابز معاه جبت السيف قتلو. بيان نهايه غيشد لا بلانت غيرجع للدار غيعطيها للغوا غتستهلك هذيك البنت غتشربها بها تاكلها بها غتشم اش غدير ليها ديرها تيزان تبخرها في اتاي بين نقولوا بالماء تشربها غترجع لصحتها. شنو النهايه غيتزوجوا غيعطيه الفلوس بزاف غيعيش معاه غيولدوا ولاد. بيان غنعطيكم لا كوريكسيون ان شاء الله لو سوار على بروشين فوا ان شاء الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.